السلام عليكم. هنعمل مع بعض بسكوتة البسكريم المحشية شوكولاتة الرهيبة. هنعملها زي الجاهزة، ركزوا في الخطوات بالظبط. معايا 250 جرام من الزبدة اللي سايحة او بدرجة حرارة الغرفة، وكوب من السكر زي ما انتم شايفين، يبقى كوب حوالي 120 جرام من السكر باودر، 250 جرام من الزبدة، وادمجهم كويس خالص زي ما انتم شايفين. طبعا هتسهل عليا لو هي بدرجة حرارة الغرفة، بكل سهولة تندمج معايا. حطيت ربع كوب من الزيت وابتدي اضرب الكلام ده كله تاني مع بعضه. بصوا بكل سلاسة، طبعا الزيت هيخليها ماهية شوية، القوام ماهي شوية، مفيش مشكلة، مهم امنع اي كتل بالضرب الكتير. وحطيت فانيليا وربع كوب من النشا. يبقى كده خطواتي مظبوطة. نركز في الخطوات علشان الخطوات دي هي اللي هتعملها لي هشة وخفيفة ولذيذة خالص، زي بتاعت الجاهزة، بتاعت البسكريم الجاهزة بالظبط. طبعا اي كتل انا بحاول قدر الامكان بضربها كده بالاسباتيولا. وحطيت 3 كوبايات ونص من الدقيق، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. انا هنا استخدمت كوبين دقيق وابتديت اضرب كويس خالص، وهحط الكوب ونص بعد كده. يعني قلت اشوف لو احتاجت معايا 4 ماشي، احتاجت معايا 3 ونص، هي بالظبط خدت مني 3 اكواب ونص من الدقيق العادي بتاعنا العادي خالص بالظبط. بعد ما بقيت قمر كده بالشكل ده، انا طبعا ما احتاجتوش النص اللي هو ال4، انا احتاجت 3 ونص بس. وافصل العجينة بتاعت اقسمها لكورتين، كورة نعملها تشوكلت وفانيليا بالزيت كده. وحطيت على الكاكاو 4 معالق كبار من الكاكاو بالزيت كده، سيلتها وخليتها سايلة بالشكل ده، ومعلقتين من الدقيق، وابتدي ادمجها كويس خالص خالص الكاكاو او الشوكليت جوه العجينة بتاعتي. كده جهزت معايا العجينة الفانيليا والعجينة الشوكليت نفس القوام بالظبط. بختبرها بايدي كده بلاقيها نفس القوام بالظبط. في المرحلة دي هبتدي الحشو بتاعي اظبطه. لو عندي شوكليت سايل مفيش مشكلة، عندي شوكليت بار زي بالشكل ده اقطعها زي ما انتوا شايفين. ابتدي اخد قطعة كده من الفانيليا وابرمها بايدي كويس طولية بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. بالراحة خالص بعمل واحدة فانيليا وواحدة شوكولاتة، واحدة فانيليا وواحدة شوكولاتة، وهكذا لغاية ما اخلص الكمية. انا محتاجة كام واحدة؟ محتاجة 8، 4 تحت و4 فوق. 2 فانيليا تحت، اتنين فانيليا و2 شوكولاتة تحت، و2 فانيليا و2 شوكولاتة فوق. بس هو كل واحدة عكس التانية بالظبط كده. يعني لو حطيت اهي الشوكولاتة يبقى تحتها فانيليا، لو حطيت اللي تحت فانيليا يبقى فوقها شوكولاتة، وهكذا عشان تديني طبعا المنظر الرائع اللي هنشوفه مع بعض. بصوا ادي اول قطعة خدناها مع بعض اهي، شايفين جمالها؟ يعني اللونين حلوين قوي قوي مع بعض كعجين، فما بال بقى لو دقناها بسكوت. فانا حطيت دلوقتي حشوة الشوكولاتة بتاعتي وبرمتها كويس بايدي كده، وبعدين ابتدي الفها واعملها. الشكل طبعا انا يعني مش عشوائي خالص، بالعكس الحته بتبقى باينه خالص ان هي فانيليا وشوكولاته، بس انا مش عايزاكم تتعبوا في البرم وفي اللف، لا هي سهله جدا. اي طريقه باي حاجه بستخدمها بيها، وبحط الحشوه من جوه وببرمها والفها، هتطلع معايا حلوه وخطيره في كل حالاتها. خلصت بقى الكميه زي ما احنا شايفين، وابتدي احطها في الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني. بصوا بعد ما جهزت اهي، يعني بسم الله ما شاء الله ريحتها كانت قلبة الشقة، ريحة الشوكولاتة كمان باينة جدا. احبكم قوي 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 قوي، دعموني، متنسونيش للسبسكرايب، احلى لايك منكم. باي باي.